السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديال قناة تمغربيت، فدائما حنا مع الجديد ودائما كنجيب لكم يعني الفرص العقارية اللي كتكون ممتازه، وخصوصا من تجئه حدائق حلاله وفي هذا الجو الجميل ومع هذا الشتيوه اللي طاحت تبارك الله، فالله يرحمنا والحمد لله والشكر لله. اليوم عندكم واحد العرض عقاري زوين وواحد البقعة تجارية ممتازه، الشارع ديال 12 مشمشه قبليه رباطيه مشمشه النهار كامل. جات في الشطر واحد البلاصه، l'emplacement ديالها جات في niveau plat، يعني ما جاتش في العقبة ولا جات شي حاجه، فجات في niveau plat. يعني الشطر واحد فهو كيمتاز يعني بالوطيه ديالو، وجا قريب البقعة جات قريبه للمستوصف اللي كاين في الشطر واحد، وتبارك الله الموقع ديالها مزيان. وكثر من هذا الشيء كامل وهو الثمن ديالها. الثمن ديالها مقارنة لا مشيتي مثلا للشركة فغادي يطلبوا لك واحد الثمن اللي هو زايد بواحد 7 المليون ولا 8 المليون. انا معايا السيد مول البقعة شخصيا، صديق ديالي، يعني كانت العلاقة ديالي معاه تقريبا مده طويلة وحنا كنتواصلوا مع بعضياتنا وكيجي عندي. انا الوحيد اللي عطيني البقعة ديالو. الرقم ديالها 2055. غادي تدخلوا ال plan ديال التجزئة غتقلبوا على 2055. جات قريبه الموقع ديال les maisons de ville، مقابله مع les maisons de ville، مقابله قريبه للغابه، قريبه لل double voie، الفيلات. الموقع ديالها ما شاء الله تبارك الله، وغادي تجيو بعينيكم وغادي تشوفوا l'emplacement ديالها وغتعرفوني علاش كنهضر. قلنا بان البقعة مشمشه، المساحة ديالها 90 متر، عندكم R+2، جوج كراجات وجوج طبقات من الفوق، مشمشه، الموقع ديالها مزيان، وكذلك قريبه لجميع المرافق الضرورية. غتكون الا دخلتوا ال plan ديال حدائق حلاله فانتم غادي تلقاو مجموعة من المرافق اللي دايرة بهذه البقعة هذه. بالنسبة للثمن ديالها، الثمن المبدئي كيقول 60 مليون، 60 مليون قابله للتفاوض شي شوية. السيد راه معايا كيسمع فيا دابا، مول البقعة الله يعطيك الصحه، وجه واحد التحية للناس، فهمتيني، باش ما نطيحوش في سوء الفهم. كيوقعوا واحد السوء ديال الفهم ولا سوء الاستغلال ديال الفيديوهات ديال قناة تمغربيت، والناس كتمشي كتقلب على النمرة ديال صاحب البقعة بشكل مباشر. صاحب البقعة فهو معي، فهو دائما لا يفارقني، فهو دائما كيكون معايا. فاللي بغى يتواصل مع صاحب البقعة مباشرة ما عندناش مشكل، واللي بغى يتواصل معايا انا تمغربيت فما عندناش مشكل، راه كيما انا كيما صاحب البقعة فاحنا بحال بحال. وبالنسبة حتى الاخوان الوكلاء العقاريين فعندكم الحرية انكم مثلا تواصلوا مع صاحب البقعة ولا تجيبوا له ال client، غير باش تعرفوا بان يعني العمل كيكون بشكل احترافي وبدون مراوغات وبدون مزايدات لا محل لها من الاعراب. فانت سي صديق ديالنا وجه واحد التحية للناس. الله راه ما مولفش الكاميرا، ما كيهضرش بزاف، وصديق يعني مؤدب ومخلق وتبارك الله عليه من اطيب خلق الله. وتا من ناحية التعامل في الثمن فهو يتعامل معكم، وكيبان لي الثمن ديالها فهو مناسب 60 مليون وقابل للتفاوض شيئا ما، ممكن نحيدوا واحد 10,000 درهم. ونتمنى لكم ان شاء الله يعني تدخلوا عليكم بالصحة والسلامه. والفيديوهات في القناة المغربية فهما كيكونوا مطلوبين وكيتشاهدوا بزاف من طرف الناس الجالية ولا الناس المقيمين هنا بالمغرب. والله يعطيك الصحة اخويا العزيز. الله يحفظك. بارك الله فيك، ونتمنى لك ان شاء الله تكون من النصيب ديال شي شخص اللي يكون بنفس الطيبة ديالك وبنفس الاخلاق ديالك. الله يسر الامور. الله يسهل لكم الامور. يلا مع السلامة ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. والرقم ديالها هو 2055، والله يسهل على الجميع.